المزمور المئة والسادس هللويا احمدوا الرب لأنه صالح لأن إلى الأبد رحمته من يتكلم بجبروت الرب من يخبر بكل تسابيحه طوبى للحافظين الحق وللصانع البر في كل حين اذكرني يا رب برضى شعبك تعهدني بخلاصك لأرى خير مختاريك لأفرح بفرح أمتك لأفتخر مع ميراثك أخطأنا مع آبائنا أسأنا وأزنبنا آباؤنا في مصر لم يفهموا عجائبك لم يذكروا كسرة مراحمك فتمردوا عند البحر عند بحر سوف فخلصهم من أجل اسمه ليعرف بجبروته وانتهر بحر سوف فيبس وسيرهم في اللجج كالبرية وخلصهم من يد المبغد وفداهم من يد العدو وغطت المياه مضايقيهم واحد منهم لم يبقى فآمنوا بكلامه غنوا بتسبيحه أسرعوا فنسوا أعماله لم ينتظروا مشورته بل اشتهوا شهوة في البرية وجربوا الله في القفر فأعطاهم سؤلهم وأرسله زالا في أنفسهم وحسدوا موسى في المحلة وهارون قدوس الرب فتحت الأرض وابتعلعت داثان وطبقت على جماعة أبي رام واشتعلت نار في جماعتهم اللهيب أحرق الأشرار صنعوا عجلا في حوريب وسجدوا لتمثال مسبوك وأبدلوا مجدهم بمثال ثور آكل عشب نسوا الله مخلصهم الصانع عظائم في مصر وعجائب في أرض حام ومخاوف على بحر سوف فقال بإهلاكهم لو لموسى مختاره وقف في السغر قدامه ليصرف غضبه عن إطلافهم ورذلوا الأرض الشهية لم يؤمنوا بكلمته بل تمرمروا في خيامهم لم يسمعوا لصوت الرب فرفع يده عليهم ليسقطهم في البرية وليسقط نسلهم بين الأمم وليبددهم في الأراضي وتعلقوا ببعل فغور وأكلوا ذبائح الموتى وأغاضوه بأعمالهم فاقتحمهم فاقتحمهم الوبأ فوقف في نحاس ودان فامتنع الوبأ فحسب له ذلك برا إلى دور فدور إلى الأبد وأسخطوه على ماء مريبة حتى تأذى موسى بسببهم لأنهم أمروا روحه حتى فرطا بشفتيه لم يستأصلوا الأمم الذين قال لهم الرب عنهم بل اختلطوا بالأمم وتعلموا أعمالهم وعبدوا أصنامهم فصارت لهم شركا وذبحوا بنيهم وبناتهم للأوثان وأهرقوا دما زكيا دما بنيهم وبناتهم الذين ذبحوهم لأصنام كنعان وتدنست الأرض بالدماء وتنجسوا بأعمالهم وزنوا بأفعالهم فحمي غضب الرب على شعبه وكره ميراثه وأسلمهم ليد الأمم وتسلط عليهم مبغضوهم وضغطهم أعداؤهم فذلوا تحت يدهم مرات كثيرة أنقذهم أمهم فعصوه بمشورتهم وانحطوا بإسمهم فنظر إلى ضيقهم إذ سمع صراخهم وذكر لهم عهده وندم حسب كسرة رحمته وأعطاهم نعمة قدام كل الذين سبوهم خلصنا أيها الرب إلهنا واجمعنا من بين الأمم لنحمد اسم قدسك ونتفاخر بتسبيحك مبارك الرب إله إسرائيل من الأزل وإلى الأبد ويقول كل الشعب آمين هللويا المزمور المزمور المئة والسابع احمدوا الرب لأنه صالح لأن إلى الأبد رحمته ليقل مفديو الرب الذين فداهم من يد العدو ومن البلدان جمعهم من المشرق ومن المغرب من الشمال ومن البحر تاه في البرية في قفر بلا طريق لم يجدوا مدينة سكن جياع عطاش أيضا أعيت أنفسهم فيهم فصرخوا إلى الرب في ضيقهم فأنقذهم من شدائدهم وهداهم طريقا مستقيما ليذهبوا إلى مدينة سكن فليحمدوا الرب على رحمته وعجائبه لبني آدم لأنه أشبع نفسا مشتهية وملأ نفسا جائعة خبزا الجلوس في الظلمة وظلال الموت موثقين بالذل والحديد لأنهم عصوا كلام الله وأهانوا مشورة العلي فأذل قلوبهم بتعب عثروا ولا معين ثم صرخوا إلى الرب في ضيقهم فخلصهم من شدائدهم أخرجهم من الظلمة وظلال الموت وقطع قيودهم فليحمد الرب على رحمته وعجائبه لبني آدم لأنه كسر مصاريع نحاس وقطع عوارد حديد والجهال من طريق معصيتهم ومن آثامهم يذلون كرهت أنفسهم كل طعام واقتربوا إلى أبواب الموت فصرخوا إلى الرب في ضيقهم فخلصهم من شدائدهم أرسل كلمته فشفاهم ونجاهم من تهلكاتهم فليحمد الرب على رحمته وعجائبه لبني آدم وليذبحوا وليذبحوا له ذبائح الحمد وليعد أعماله بترنم النازلون إلى البحر في السفن العاملون عملا في المياه الكثيرة هم رأوا أعمال الرب وعجائبه في العمق أمر فأهاج ريحا عاصفة فرفعت أمواجه يصعدون إلى السماوات يهبطون إلى الأعماق ذابت أنفسهم بالشقاء يتمايلون ويترنحون مثل السكران وكل حكمتهم ابتلعت فيصرخون إلى الرب في ضيقهم ومن شدائدهم يخلصهم يهدئ العاصفة فتسكن وتسكت أمواجها فيفرحون لأنهم هدأوا فيهديهم إلى المرفأ الذي يريدونه فليحمد الرب على رحمته وعجائبه لبني آدم وليرفعوه في مجمع الشعب وليسبحوه في مجلس المشايخ يجعل الأنهار قفارا ومجاري المياه معطشة والأرض المثمرة سبخة من شر الساكنين فيها يجعل القفر غدير مياه وأرض يبس ينابيع مياه ويسكن هناك الجياعة فيهيئون مدينة سكن ويزرعون حقولا ويغرسون كروما فتصنع ثمر غلة ويباركهم فيكثرون جدا ولا يقلل بهائمهم ثم يقلون وينحنون من ضغط الشر والحزن يسكب هوانا على رؤساء ويضلهم فيتيه بلا طريق ويعل المسكين من الزل ويجعل القبائل مثل قطعان الغنم يرى ذلك المستقيمون فيفرحون وكل اسم يسد فاه من كان حكيما يحفظ هذا ويتعقل مراحم الرب المزمور المئة والسام تسبيحة مزمور لداود ثابت قلبي يا الله أغني وأرنم كذلك مجدي استيقظي أيتها الرباب والعود أنا أستيقظ سحرا أحمدك بين الشعوب يا رب وأرنم لك بين الأمم لأن رحمتك قد عظمت فوق السماوات وإلى الغمام حقك ارتفع اللهم على السماوات وليرتفع على كل الأرض مجدك لكي ينجو أحباءك خلص بيمينك واستجب لي الله أطرحوا نعلي يا فلسطين اهتفي علي من يقودني إلى المدينة المحصنة من يهديني إلى أدوم أليس أنت يا الله الذي رفضتنا ولا تخرج يا الله مع جيوشنا أعطنا عونا في الضيق فباطل هو خلاص لإنسان بالله نصنع ببأس وهو يدوس أعداءنا المزمور المئة والتاسع لإمام المغنين لداود مزمور يا إله تسبيحي لا تسكت لأنه قد انفتح علي فمشرير وفملغش تكلم معي بلسان كذب بكلام بغض أحاط بي وقاتلوني بلا سبب بدل محبتي يخاصمونني أما أنا فصلاة وضعوا علي شرا بدل خير وبغضا بدل حبي فأقم أنت عليه شريرا وليقف شيطان عن يمينه إذا حوكما فليخرج مزنبا وصلاته فلتكن خطية لتكن أيامه قليلة ووظيفته ليأخذها آخر ليكن بنوه أيتاما وامرأته أرملة ليتهبنوه تيهانا ويستعت ويلتمز خبزا من خربهم ليصطضي المراب كل ما له ولينهب الغرباء تعبه لا يكن له باسط رحمة ولا يكن مترأف على يتاماه لتنقرد ذريته في الجيل القادم ليمح اسمهم ليذكر اسم آبائه لدى الرب ولا تمح خطية أمه لتكن أمام الرب دائما وليقرد من الأرض ذكرهم من أجل أنه لم يذكر أن يصنع رحمة بل طرد إنسانا مسكينا وفقيرا والمنسحق القلب ليميته وأحب اللعنة فأتته ولم يسر بالبركة فتباعدت عنه ولبس اللعنة مثل ثوبه فدخلت كمياه في حشاه وكزيت في عظامه لتكن له كثوب يتعطف به وكمنطقة يتنطق بها دائما هذه أجرة مبغدية من عند الرب وأجرة المتكلمين شرا على نفسي أما أنت يا رب السيد فاصنع معي من أجل اسمك لأن رحمتك طيبة نجني فإني فقير ومسكين أنا وقلب مجروح في داخلي كظل عند ميله ذهبت انطفط كجرادة ركبتا يرتعشتا من الصوم ولحمي هزلا عن سمن وأنا وأنا سرت عارا عندهم ينظرون إلي وينغدون رؤوسهم أعني يا رب إلهي خلصني حسب رحمتك وليعلموا أن هذه هي يدك أنت يا رب فعلت هذا أما هم فيلعنون وأما أنت فتبارك قاموا وخزوا أما عبدك فيفرحوا ليلبس خصمائي خجلا وي تعطف بخزيهم كالرداء أحمد الرب جدا بفمي وفي وسط كثيرين أسبحه لأنه يقوم عن يمين المسكين ليخلصه من القاضين على نفسه المزمور المئة والعاشر لداود مزمور قال الرب لرب اجلس عن يميني حتى أضع أعدائك موطئا لقدميك يرسل الرب قضيب عزك من سهيون تسلت في وسط أعدائك شعبك منتدب في يوم قوتك في زينة مقدسة من رحم الفجر لك طل حداثتك أقسم الرب ولن يندم أنت كاهن إلى الأبد على رتبة ملك صادق الرب عن يمينك يحطم في يوم رجزه ملوكا يدين بين الأمم ملأ جثثا أرضا واسعة سحق رؤوسها من النهر يشرب في الطريق لذلك يرفع الرأس أمثال سليمان الفصل الثاني والعشرون الصيت أفضل من الغنى الكثير والنعمة خير من الفدة والذهب الغني والفقير يتلاقيان الرب صانعهما كليهما الفطن يبصر الشر فيتوارى والأغرار يعبرون فيعاقبون سواب التواضع ومخافة الرب هو غنى وكرامة وحياة أشواك وفخاخ في طريق الملتوي من يحفظ نفسه يبتعد عنها درب الصبي في طريقه فمتى شاخ لا يحيد عنه الغني يتسلط على الفقراء والمقترد عبد للمقرد الزارع ظلما يحصد بلية وعصى صخته تفنى ذو العين الخيرة يبارك لأنه يعطي الفقير من خبزه اطرد المستهزئ فيخرج النزاع ويبطل الخصام والخزي من أحب طهارة القلب فالنعمة على شفتيه ويكون الملك صديقه عينا الرب ترعيان المعرفة وهو يقلب كلام الغادرين قال الكسلان إن في الخارج أسدا فأقتل في الشوارع فم الغريبات هوة عميقة ومن غضب الرب عليه يسقط فيها الحماقة مرتبطة بقلب الصبي لكن عصى التأديب تبعدها عنه من يظلم المسكين ليزيد ما عنده ومن يعطي الغني فمآله ما إلى العوز أمل أذنك واسمع كلمات الحكماء ووجه قلبك إلى معرفتي فإنه حسن إن حفزتها في باطنك وإن كانت جميعها حاضرة على شفتيك ليكون اتكالك على الرب عرفتك أنت إياها اليوم ألم أكتب لك أمور جليلة في المشورة والعلم لأعلمك صدق أقوال الحق لترد جواب الحق للذين أرسلوك لا تسلب المسكين لأنه مسكين ولا تسحق البائس عند باب المدينة فإن الرب يقيم دعواهما ويسلب نفوس سالي بهما لا لا تصاحب رجلا غضوبا ولا تساير إنسانا حنيقا لأل تألف سبله وتأخذ شركا لنفسك لا تكن ممن يكفلون الغير ولا ممن يضمنون الديون إن لم يكن لك ما تفي به فلماذا يأخذ فراشك من تحتك لا تنقل الحد القديم الذي وضعه آباؤك أرأيت إنسانا ناهرا في عمله أمام الملوك يقف ولا يقف أمام الخاملين ترجمة نانسي قنقر